في هذا الفيديو سندرس ثنائي القطب RC. نبدأ بالناقل الأمي. الناقل الأمي هو ثنائي قطب مقاومته R، رمزه هو وحدة المقاومة هي الأوم أو الكيلو أوم. مثلا أ يساوي 100 أوم. مثال آخر أ يساوي 10 كيلو أوم. ثانيا المكثفة. المكثفة هي ثنائي قطب يتكون من لبوسين ناقلين يفصل بينهما عازل، رمزه هو أو رمزها هو. تتميز المكثفة بالسعة C. وحدة السعة هي الفاراد، ولدينا أجزاء الفاراد مثل الميلي فاراد، الميكرو فاراد، النانو فاراد. مثلا C تساوي 1 فاراد. مثال آخر C تساوي 10 ميكرو فاراد. مثال آخر C تساوي 15 نانو فاراد. أو مثلا C تساوي 10 ملي فاراد. إن عندما نقول الميكرو فاراد معنى 10 أس ناقص 6 فاراد. الميلي فاراد معنى 10 أس ناقص 3 فاراد. النانو فاراد 10 أس ناقص 9 فاراد. ثالثا الشحنة. عندما نطبق فرق كمون أو توتر كهربائي بين طرفي المكثفة، فتكتسب هذه المكثفة شحنة Q عبارتها هي Q تساوي سير في UC. وحدة Q هي الكولوم، وحدة C هي الفاراد، ووحدة UC هي الفولت. رابعا شدة التيار. يمكن شحن المكثفة بمولد التيار ثابت، ففي هذه الحالة تكون عبارة شدة التيار هي I تساوي Q على T. كما يمكن شحن المكثفة بمولد التوتر الثابت، ففي هذه الحالة تكون عبارة شدة التيار هي I تساوي dQ على dt. وفي هذه الحالة يكون التيار متغير. إذا في هذه الحالة التيار ثابت وهنا تيار متغير. وهكذا في حالة التيار ثابت، في حالة التيار الثابت نكتب I يساوي Q على T. وفي حالة التيار المتغير، يعني في حالة التيار المتغير يتم هذا عندما نشحن المكثفة بمولد التوتر الثابت، فتكون عبارة شدة التيار I تساوي dQ على dt. بالنسبة لوحدة شدة التيار هي الأمبير، وحدة الشحنة هي الكولوم، ووحدة C هي الثانية. خامسا قانون أوم. قانون أوم هو U يساوي RE، حيث وحدة E هي الأمبير، وحدة R هي الأوم، ووحدة UR هي الفولت. سادسا شحن المكثفة. نبدأ بالدارة الكهربائية. دارة الشحن. دارة الشحن تتكون من مولد التوتر الثابت، قاطعة، مقاومة، مكثفة، وأسلاك التوصيل. نرسم الدارة.
ونبدأ نلاقي الأمي آر، المكثفة ساعتها سي، القاطعة ك، ومولد التوتر الثابت. ننتقل إلى التفسير الإجهاري. في حالة الشحن، إذ هنا التفسير الإجهاري يخص كيف يوجد تيار في الدارة الكهربائية رغم أن المكثفة تحتوي على مادة عازلة. فالجواب يكون كما يلي: التيار الماضي في الدارة ناتج عن انتقال الإلكترونات من اللبوس A إلى اللبوس B عبر المولد خلال فترة وجيزة. نشرح على هذا الشكل. إذا لدينا هنا اللبوس A واللبوس B، فالإلكترونات تنتقل من اللبوس A إلى اللبوس B، فيشحن اللبوس A بالموجب ويشحن اللبوس B بالسالب. إن هذه الجهات الإلكترونات، وتكون جهة التيار عكس جهة الإلكترونات. فالتوتر بين الطرفين المكثفة يزداد تدريجيا، وعندما يصل إلى توتر E بين طرفي المولد فيكتمل الشحن، وبالتالي يكون UC يساوي E، وتكون شدة التيار في الدارة I تساوي 0. ننتقل إلى المعادلة التفاضلية. بدلالة UC توجد معادلة تفاضلية أخرى بدلالة الشحنة Q، بدلالة توتر UR، وبدلالة شدة التيار I. نرسم الدارة الكهربائية لكي نبين عليها جهة التيار وجهة التوترات. لدينا المكثفة، لدينا الناقل أومي، ولدينا القاطعة ومولد التوتر الثابت. قوته المحركة الكهربائية هي E. لدينا المقاومة R، عندما يجتازها تيار I ينشئ بين طرفي التوتر UR. وهنا لدينا المكثفة سعتها C، يوجد بين طرفي التوتر UC. ننطلق من قانون جمع التوترات، فنكتب E يساوي UR زائد UC، نعاود UR ب RI زائد UC. لدينا I يساوي DQ على DD، ويساوي C في DUC على DD. فنحصل على المعادلة التفاضلية E يساوي RC DUC على DD زائد UC. هذه معادلة تفاضلية يمكن أن نطورها بالقسمة على RC لكي نكتب المشتقة وحدها، فنحصل على DUC على DD زائد UC على RC يساوي E على RC، يعني قسمنا على RC. وبوضع RC يساوي طو يمكن نحصل على المعادلة التفاضلية لها شكل آخر. بوضع RC يساوي طو نحصل على UC على DD زائد UC على طو يساوي E على طو. ننتقل الآن إلى حل المعادلة التفاضلية. حلها هو UC de D يساوي E في 1 ناقص إكسبوننسيال
ناقص تي على أو. بالنسبة للبيان يو سي يساوي اف دو تي. يكون البيان كما يلي: لدينا محور الأزمنة نظام تي، ولدينا التوتر يو سي. نلاحظ أن لما تي يساوي صفر يو سي يساوي أو، عفوا لما تي يساوي صفر يو سي يساوي صفر، لأن واحد ناقص صفر إكسبونسيال زيرو إيكال أن موان أن إيكال زيرو، دونك يساوي صفر. ولما تي يؤول إلى زائد ما لا نهاية نحصل على يو سي يساوي أو. إذن يكون الشكل الكيفية للبيان كما يلي: هنا لدينا التوتر الأعظمي أو. وكما نلاحظ أن البيان يتكون من جزئين: نظام انتقالي ونظام دائري. تعريف بياني: توجد طريقة 0.63 أو، هذه 0.63 أو تساوي يو سي دو تو. وتوجد طريقة المماس عند بداية البيان. إذا بالنسبة لطريقة 0.63 أو نعاين القيمة 0.63 في أو تساوي 60% أو، ونجدها في هذه الحالة هنا 0.63 أو. نسقط على البيان ونسقط على محور الأزمنة ونجد طول. بالنسبة للمماس نرسم المماس عند بداية المنحنى، ويقطع الخط المقارب اس إيكال أو في نقطة فاصلتها طو. ننتقل الآن إلى تفريغ مكثفة. تفريغ مكثفة. بالنسبة لإدارة التفريغ نبدأ بالإدارة. إدارة التفريغ هي كما يلي: لدينا مكثفة سعتها سي، إذا ننقل أومي ار. لدينا قاطعة ك، وهنا حديثنا المولد وعوضناه بسلك. ننتقل إلى التفسير الجوهري. هنا كذلك التفسير الجوهري يخص مرور التيار، كيفية مرور التيار في هذه الدارة رغم وجود عازل في داخل المكثفة. فنجيب هكذا: التيار المار في الدارة ناتج عن انتقال الإلكترونات من اللبوس B نحو اللبوس A عبر السلك خلال فترة وجيزة. إذا لدينا اللبوس B هنا واللبوس A. اللبوس A كان مشحون بالموجب واللبوس B مشحون بالسالب، فالإلكترونات تعود عبر السلك فتكون جهة التيار عكس جهة الإلكترونات.
فالمكثفة تتفرع تدريجيا حتى تتفرع كليا، فالتوتر بين طرفيها UC ينقص حتى الصفر، وشدة التيار في نهاية التفريع كذلك تصبح تساوي صفر. ننتقل إلى المعادلة التفاضلية. هنا المعادلة التفاضلية كذلك توجد المعادلة التفاضلية بدلالة توتر UC، بدلالة الشحنة Q، بدلالة توتر UR، بدلالة شدة التيار، وتوجد كذلك بدلالة الطاقة. فندرس بدلالة توتر UC بين طرفي المكثفة. نرسم الدارة الكهربائية. إذن لدينا جهة التيار I فيكون توتر UR والتوتر UC كما يلي. فنكتب قانون جمع التوترات في هذه الحالة صفر يساوي UR زائد UC. نعوض UR بما يساوي فنحصل على صفر يساوي RI زائد UC. نعوض I بما يساوي I يساوي dQ على dt يساوي C ضد UC على dt. نعوض في هذه المعادلة فنحصل على صفر يساوي RC ضد UC على dt زائد UC. بالقسمة على RC نحصل على ضد UC على dt زائد UC على RC يساوي صفر. هذه معادلة تفاضلية، وهذه معادلة تفاضلية يمكن نعوض RC بالضوء فنحصل على UC على dt زائد UC على الضوء يساوي صفر. فهي نفس المعادلة التفاضلية. حلها هو UC de t يساوي E إكسبوننسيال ناقص t على الضوء. بالنسبة للبيان UC يساوي F de t. نرسم البيان. لدينا محور الأزمنة t يمكن أن يكون بالسكوند أو بالملي سكوند، ولدينا محور UC تراتب خاص بUC. لدينا القيمة البدئية أو الابتدائية هي E، ثم ينقص التوتر حتى الصفر. ننتقل إلى تعيين الضوء بيانيا. إذن لتعيين الضوء بيانيا لدينا طريقة 0.7 E. طريقة UC بالضوء تساوي 0.7 E، وتوجد طريقة المماس عند بداية البيان. بالنسبة لطريقة 0.7 E نعينها كما يلي. إذن 0.7 E هي هذه النقطة نسقطها على البيان ونسقط على محور الأزمنة ونجد الضوء. بالنسبة لطريقة المماس نرسم المماس عند بداية المنحنى فيقطع محور الأزمنة في نقطة فاصلتها طول.
ننتقل الآن إلى الطاقة المخزنة. بالنسبة للطاقة المخزنة في المكتفة عبارتها هي EC تساوي 1/2 سي في EC أو كاري. لدينا شحنة المكتفة تساوي سي EC، وبالتالي نحصل على عبارة أخرى للطاقة المخزنة في المكتفة EC يساوي 1/2 كيو كاري سور سي، وكذلك EC يساوي 1/2 كيو في UC. من هنا لو نعاون UC بكيو على سي نحصل على 1/2 سي في كيو كاري سور سي او كاري، ويبقى 1/2 كيو كاري سور سي. كذلك هنا لدينا سي UC او كاري يساوي سي UC في UC، فالسي UC هو كيو، فيبقى 1/2 سي في كيو، عفوا لدينا سي UC في UC، سي UC هو كيو في UC، إذن يبقى 1/2 كيو في UC. بالنسبة للعبارات اللحظية، العبارة اللحظية للطاقة المخزنة في المكتفة في حالة الشحن، تكون العبارة اللحظية كما يلي: EC de D تساوي 1/2 سي في E أس 2 في 1 ناقص إكسبونونسيال ناقص تي على طو كل أس 2. كيف وجدناها؟ عوضنا UC ب E نفتح القوس 1 ناقص إكسبونونسيال ناقص تي على طو نغلق القوس. في حالة التفريغ تكون EC de D تساوي 1/2 سي في E أو كاري إكسبونونسيال ناقص تي على طو. كيف وجدنا هذه العبارة؟ عوضنا هنا UC ب E إكسبونونسيال ناقص تي على طو، فعندما نربع نحصل على E أس 2 إكسبونونسيال ناقص تي على طو. بقي لنا الطاقة العظمى المخزنة في المكتفة. الطاقة العظمى هي EC max تساوي 1/2 سي في E أس 2. كيف وجدناها؟ تكون الطاقة عظمى عندما تكون UC عظمى، و UC عظمى تساوي E. عندما نعوض ب E نحصل على هذه العبارة.